كانت رحلتك شاقة وطويلة يا ابن نافع. كانت أيها الأمير، لكن بهجة الوصول ولقياك أنسياني طولها ومشقتها. سنعمل على أن تنسيك قرطبة عناء الطريق. سمعنا عنك الكثير يا ابن نافع، ونرجو أن يفوق ما نراه ونسمعه منك ما سمعناه عنك. أجد تعادلا في أناقة الملبس وتأنق الحديث، فبماذا يفوق أحدكما الآخر؟ لا أظنني أفوق الغزال في شيء يا سيدي، وحسبه عمره وتجربته يعدل بهما كل ما لدي. لم تقدم لنا رفقتك يا ابن نافع. أعذرني أيها الأمير، هذا اللقاء بك أذهلني عن كل ما عداه. هؤلاء تلامذة أنتظر أن يتفوقوا على أستاذهم، وقد أرادوا مرافقتي. أما هذه فطروب، عازفة ومغنية وشاعرة أيضا، وهي من هذه الديار، خرجت مع أهلها إلى بغداد تربت فيها، وها هي تعود. ألا تطلب يا سيدي من زرياب أن يسمعنا؟ لا يطلب من زرياب يا يحيى، فله أن ينعم علينا بغنائه أو يحرمنا منه. بل يشرفني أن تسمعني يا سيدي. لقيط، أحضر الآلات وقل للجميع أن يستعدوا. هيا. تحملوا بتاريخ هذا
تحملوا بتاريخ هذا الحب في سالف الدهر. فقلت ما يذهب الحب بعدما تبوأ ما بين الجوانح والصدر. فقالوا شفاء الحب حب يزيله أو نأي طويل طويل على هجري. سألت المحبين الذين تحملوا بتاريخ هذا الحب في سالف الدهر. أيها الساقي إليك المشتكى قد دعوناك وإن لم تسمعي، وندي من همت في غرته وشربت الراح من راحته. كلما استيقظ من سكرته جذب الزق إليه واتكى وسقاني 4 في 40. أيها الساقي إليك المشتكى قد دعوناك وإن لم تسمعي. غصن بان مل من حيث استوى مات من يحياه من فرط الجوى. خفق الأحشاء موهون قوى كلما فكر في البين بكى. ويحه يبكي لمن لم يقعي. أيها الساقي إليك المشتكى قد دعوناك وإن لم تسمعي. ما لعيني عشيت بالنظر أنكرت بعدك ضوء القمر. وإذا ما شئت فاسمع خبري عشيت عيني من طول البكاء. وبكى بعضي على بعض معي. أيها الساقي إليك المشتكى قد دعوناك وإن لم تسمعي. ليس لي صبر ولا لي جلد ما لقوم يعذلوا واجتهدوا. أنكروا شكوي مما جدوا مثل حالي حقه أن تشتكى. كمد اليأس وظل الطمع. أيها الساقي إليك المشتكى قد دعوناك وإن لم تسمعي. كبد حر ودمع يكف يعرف الذنب ولا يعترف. أيها المعرض عما أصف قد ما حبك عندي وزكى. لا تقل إني في حبك مدعي. أحسنت يا طروب، أحسنت. كان صوابا أن ختامنا مسك. إذا أردت أي شيء يا زرياب لا تتردد في زيارتي، وكذلك أنت يا طروب.